عاودت السفن الروسية أمس ممارسة الاستفزاز البحري في بحر أزوف محاولة إعاقة حركة الشحن الأوكرانية. قيادة القوات البحرية الأوكرانية قالت إن قواربها العسكرية كانت عائدة إلى قواعدها ليلة 15 من إبريل بعد مرافقة سفن تجارية من ميناء ماريوبل، وفي الطريق بالقرب من مضيق كيرتش اعترضتها سفينة دورية تابعة لجهاز الأمن الفيدرالي الروسي، فأطلق القبطان الروسي تحذيرا عبر الراديو مهددا القوارب الأوكرانية بضربها بالنار في حال الاقتراب مرة ثانية من الجسر الذي أقامته سلطات الاحتلال. يواصل الاتحاد الروسي انتهاك قواعد القانون البحري الدولي. لقد حاولت قوارب جهاز الأمن الفيدرالي الروسي عرقلة حركة مجموعة زوارق تابعة للبحرية الأوكرانية كانت تمارس مهامها بشكل قانوني وروتيني في بحر أزوف، على الرغم من الاستفزازات والأعمال الروسية الساعية لتقييد حرية الملاحة. وصلت دورية البحرية الأوكرانية مسارها وتابعت تنفيذ المهام الموكلة إليها.